لقد انتدبت للعيش مع هؤلاء العرب كغريب عاجز عن مجاراتهم في التفكير والمعتقد، مجبرا على تدريبهم وتوجيههم في الاتجاه الذي يتفق مع مصالح بريطانيا المتحاربة مع عدوهم. ملخص كتاب أعمدة الحكمة السبعة، تأليف توماس إدوارد لورنس، بصوت بدر الآغا. لورنس العرب هو لقب ضابط الاستخبارات العسكرية الإنجليزي، واسمه توماس إدوارد لورنس، الذي كان له الدور الكبير في تنسيق وقيادة الثورة العربية الكبرى عام 1916. يتحدث لورنس اللغات الفرنسية والإنجليزية والعربية بطلاقة، الأمر الذي ساعده على الاندماج مع العشائر العربية في الحجاز والشام والعراق. تجول وعاش وحارب ولبس ثيابا كالعربي، لكن ليس عن حسن نية تجاه العرب، بل بهدف تحقيق مصالح بريطانيا المتحاربة مع تركيا وألمانيا في الحرب العالمية الأولى. فهل استطاع تنفيذ نواياه؟ أم أن مجريات القصة اتخذت مجرا مخالفا؟ الفصل الأول. بداية ضعيفة للثورة ضد العثمانيين في الحجاز عندما وصل إليها لورنس. سيطر الأتراك على جسم الخلافة في الحجاز، وبرزت دعوات التتريك الهادفة لمحو اللغة والثقافة العربية. وبعد دخول تركيا الحرب العالمية الأولى، طلبت من الشريف حسين حاكم مكة إعلان الجهاد المقدس ومساندتهم في حربهم ضد الحلفاء، وعندما رفض بدأوا بالتضييق عليه من خلال التحكم بالمؤن والبضائع التي تأتي للحجاز عن طريق قطع خط القطار الحديدي. كما قام جمال باشا بقتل زعماء العرب وزج شبابهم في الحرب، فكره العرب استبداد الحكم العثماني الذي استمر لأكثر من 500 عام. وبعد عرض ضباط سوريين وعراقيين على الشريف حسين خطة تمرد ضد العثمانيين، أرسل ابنه فيصل لدمشق لتباحث شؤون هذه الثورة سرا، وعليا للمدينة لتجنيد رجال العشائر، وعبد الله لجس نبض الإنجليز فيما لو قامت الثورة. وعدت بريطانيا العرب أن تمدهم بالأموال والسلاح لإنجاح الثورة، وهكذا حصل. ولكن بينما العرب يخططون للثورة، كان العثمانيون يتقدمون نحو مدن الحجاز لاحتلال المزيد منها. فهل نجحوا في ذلك؟ الفصل الثاني. انهزام الأتراك في منطقة الوجه بقيادة الأمير فيصل. تقدم الأتراك تحت إمرة فخري باشا نحو رابغ على البحر الأحمر، لكن الأمراض فتكت بهم، كما شنت عليهم قوات العشائر غارات ليلية في حصيلة يومية وصلت إلى 20 قتيلا. وفي النهاية قرر فخري باشا التراجع والدفاع عن المدينة المنورة. وبما أن فيصل كان قلقا على ينبع قاعدته الرئيسة في الحجاز، أرسل للشريف عبد الله في وادي العيص ليقطع الإمدادات عن الجيش التركي في المدينة، وأرسل 25 رسالة لشيوخ العشائر للتجهز وليخبرهم بأن جيشه يشارف مدينة الوجه. وعلمنا فيما بعد أن الهجوم على الوجه قد بدأ بالفعل، وأن جزءا من الحامية التركية قد فر وسيطر فيصل على المدينة. أما المرحلة التالية فكانت قطع الخط الحجازي ومنع الحامية التركية التوجه شمالا. ولكن من المستفيد من ذلك؟ الفصل الثالث. انفجار لغمين في خط القطار الحديدي وتدمير قاطرة كاملة في أبي النعم. تسربت لنا برقية تفيد بالطلب من فخري باشا القائد التركي في المدينة أن يسحب قواته على الفور نحو معان جنوب الأردن، الأمر الذي يهدد جيش بريطانيا العامل في بئر السبع. فطلب مني كلايتون الجنرال في القيادة البريطانية في القاهرة أن أهاجم المدينة وأدمر حامية الأتراك هناك. فتوجهت برفقة رجال من عشيرة العتيبة نحو محطة أبي النعم، وزرعت لغما في سكة الحديد استغرقني 4 ساعات، وبعدها وصلت قاطرة وانفجر بها اللغم، إلا أن سائقيها تمكنا من إصلاحها خلال نصف ساعة وعادت المسير. لم يستطع رجال العشائر تمالك أنفسهم من أن يهجموا على المحطة،
وأسفر الهجوم عن 30 أسيرا و70 قتيلا وجريحا، ونجحنا في تعطيل المحطة ل3 أيام. وفي محاولة أخرى لزرع ألغام في سكة الحديد، اخترت عشوائيا وضع لغم على النقطة الموجودة على بعد 1121 كيلومترا من دمشق في وادي حمد. وهذا اللغم ذو ميكانيكية معقدة، له زناد مركز يفجر بصورة متتابعة كبسولات تبعد الواحدة عن الأخرى 30 ياردة. وعندما وصلنا موقع أبي مرخة، انفجر اللغم بقطار للأتراك محملا بالعمال والمواد والأدوات، كان متوجها لإصلاح ما قمنا بتدميره من الخط. وكانت وجهتنا التالية في الأردن هامة جدا، وهي آخر ميناء للعدو على البحر الأحمر. الفصل الرابع: الأتراك يستسلمون في العقبة بعد انهزامهم في معان. توجهنا شمالا بهدف تضليل العدو بأن وجهتنا هي دمشق، ففجرنا ألغاما أوتوماتيكية تحت الخط الحديدي قرب درعا، ثم في منطقة غدير الحاج جنوب معان، ومحطة عطوة القريبة من الزرقاء. وبمساندة من عشائر الحويطات من منطقة الجفر وعرب الدومانية، هاجمنا على منطقة فويلح المشرفة على ممر أبي اللسن جنوب معان، واستطاع الأتراك رد الغارة. فثار رجال العشائر وانقضوا على الأتراك، وهاجمنا كتيبة تركية كانت قد وصلت إلى أبي اللسن من معان، فكانت الحصيلة 300 قتيل و160 أسيرا. اعترف أسير تحت التعذيب بوجود كتيبتين ضعيفتين في معان، فأرسلت فرقة صغيرة احتلت المريجة ومن ثم قواعده. ومع تدمير محطة غدير الحاج والقضاء على فرق الإغاثة التركية، هربت السلطات المدنية التركية في الشاحنات إلى دمشق. وفي مسيرنا نحو العقبة أجبرنا أسيرا على كتابة رسائل باللغة التركية إلى الضباط الأتراك في جويرة وحدرة وكثيرة شمال العقبة أن يستسلموا مع تعهد منا بحسن معاملتهم. وعند وصولنا العقبة تفاوضنا مع ضابط من العدو، وأخبرنا بأن عددنا يتضاعف مع انضمام مئات من رجال العشائر لقواتنا، وما كان منهم إلا أن استسلموا بهدوء، وأصبحت العقبة تحت سيطرتنا. الفصل الخامس: السيطرة على المدورة وتفجير الخط الحديدي هناك. كان هدفي السيطرة على المدورة، إذ يوجد الماء على بعد 80 ميلا من معان، وكان الهجوم سيتم بعد جولة الطائرة بساعتين. ثم سرنا مطولا حتى وصلنا البئر التي كنا نقصدها، واستطلعنا المحطة، فوجدنا حامية تركية مؤلفة من حوالي 200 جندي، وكنا أقل منهم ولم نهاجم المحطة. توجهنا شرقا لنسف الخط الحديدي، وزرعت الألغام فيه لمدة ساعتين. وفي الصباح صعد الدخان، وعلمنا أن قطارا يمر، فأخذنا مواقعنا، وسرعان ما دون انفجار في الفضاء، وهاجمنا على بقايا القطار بسرعة. كانت مهمتنا ناجحة، إذ سقط عشرات من القتلى وتدمرت مسافات كبيرة من الخط. ثم سرنا لنصل وادي رم، وبعد يومين من الراحة توجهنا نحو العقبة ودخلنا منتصرين. تجهزنا بعد ذلك للإغارة على الجسور شمال الأردن، ولكن أملنا قد خاب. الفصل السادس: محاولة نسف جسرين للخط الحديدي على نهر اليرموك. تلتقي الخطوط الحديدية القدس، حيفا، دمشق، المدينة المنورة في درعا، وكان علينا أن ننسف جسور الخط الحديدي على نهر اليرموك. وضعت هدفي الأول أن أدمر جسر تل شهاب، قاطعا بذلك كل وسائل الاتصال بين الجيش التركي في دمشق وفلسطين. لكن عند اقترابنا من الجسر وحاملو المتفجرات متجهزون لزرعها، سمع حارس الجسر صوت وقوع بندقية من فرقتنا، وبدأ بالصراخ وأيقظ زملائه وأطلقوا النيران باتجاهنا. هربنا ولم نستطع أن ننسف الجسر، لكننا قطعنا أسلاك البرق بين المدينة ودمشق، وهذا أقل ما أمكننا عمله. حاولنا تعويض فشلنا بأن نقوم بتفجير قطار بناء على رغبة بني صخر، فزرعت الألغام تحت عبارة، وبالفعل مر القطار على العبارة، وضغطت في اللحظة المناسبة على جهاز التفجير 4 مرات متتالية، لكن شيئا لم يحدث. اقتباس: ففي وادي اليرموك كان يمر الخط الحديدي الذي يربط مدن فلسطين بدمشق،
ونظرا لوعورة المسالك اضطر الخط أن يسير مع مجرى النهر ويتخطاه مرارا فوق جسور شاهقة كان بناؤها من الأعمال الشاقة. الفصل السابع: سقوط أريحة بيد البريطان وإعداد خطة احتلال مناطق في الأردن. كان للإغارة على ميناء الكرك في البحر الميت وتدمير الأسطول التركي الراسي هناك أهمية كبيرة، فقام البحارة بثقب مراكب الأتراك وأحرقوا أكواخهم، فما كان منهم إلا أن استسلموا. واستطاع جنود الهندسة شل حركة النقل قبل أسبوعين من موعد المعركة الذي حدده ألنبي القائد العسكري البريطاني في فلسطين على أريحة. أوقفنا بهذا الهجوم الإمدادات التي تأتي للأتراك في أريحة، وانهزم الأتراك على إثرها من أريحة. وكل حماسة وضعت خطة لاحتلال معان ووادي الأردن انتهاء بدمشق، وعرضتها على ألنبي ووافق عليها، ووعد بإرسال فرقة من الهجانة ومدافع ورشاشات. ولحمايتنا من أي هجوم محتمل من جهة عمان، أعلن ألنبي أنه عازم على احتلال السلط وإبقاء حامية هندية فيها. عدت إلى العقبة وأطلعت فيصل على الترتيبات كافة لتنفيذ الخطة القادمة. شملت الخطة 3 أهداف استراتيجية أدت لامتداد الثورة شمالا. الفصل الثامن: تدمير محطة القطار الحديدي في فريفرا والحسا. السيطرة على معان ووادي الأردن وقطع الاتصال بين المدينة ودمشق 3 أهداف استراتيجية وضعتها بالاتفاق مع ألنبي، إلا أن خبر دخول جمال باشا عمان وشنق العرب الموالين للإنجليز أفزعنا. لكن الشريف ناصر بن علي قائدا من المدينة المنورة قطع الخط الحديدي في منطقة الحسا شرق الطفيلة وقصف المحطة بالقنابل، ونسف أكبر قسم ممكن من الجسور والخطوط فيها، وكذلك فعل في محطة فريفرا. يحتاج الأتراك 3 أشهر كي يتخلصوا من الأعطال التي قام بها الشريف ناصر في الخط الحديدي ومحطاته، وأن يصبحوا قادرين على مهاجمتنا في أبي اللصن. وفي هذه الأثناء تكون قد وصلتنا الجمال من بئر السبع حسب وعد ألنبي، ويصبح عدد قواتنا 10,000 رجل. وخطتي كانت تقسيم تلك القوة إلى 3 أقسام: قسم يهاجم قطاع درعا دمشق، وقسم يعيد الاتصال مع قوات ألنبي. جاء مبعوث ألنبي إلى فيصل وأعلمه بأن ألنبي مصمم على مهاجمة دمشق، وما حدث لاحقا في دمشق كان مشتهى العرب والإنجليز. الفصل التاسع: تحرير دمشق من العثمانيين وتعيين فيصل ملكا عليها. تجمعت قواتنا كلها في الأزرق لكي تقطع خطوط السكة التي تلتقي في درعا. سيطرنا على أحد الجسور ثم فجرناه لنقطع الطريق بين عمان ودرعا، وبهذا أمكن لقواتنا الوصول لدرعا في الوقت المناسب. سيطرنا في الصباح على 10 أميال من الخطوط الحديدية جنوب دمشق، وجاءتنا الأنباء بإخلاء قوات من درعا، ولم يبقى في المنطقة سوى 6,000 جندي. وانتهت الحرب بالفعل، وكانت شبكة فيصل داخل دمشق قد تجهزت لتولي الحكم وشكلت حكومة. ومع الصباح كانت دمشق تزدان بهاء كعادتها، ودخلتها جيوش العرب، والساحات والشوارع تغص بالأهالي وسط الأغاني والتصفيق. وحل المساء، وللعرب حكومة خالصة لهم بعد ثورة ملحمية. فقرة بارزة من الكتاب: صحيح أن العرب فقدوا في ظل الحكم التركي الجائر معناهم الجغرافي وذكرياتهم العنصرية والسياسية والتاريخية، ولكنهم تمسكوا بلغتهم وجعلوا منها تجسيدا لكل ما يقدسون، فباتت شكلا من أشكال الوطن. ولما كان من أول واجبات المسلم دراسة القرآن كتابه المقدس وأكبر سفر في الأدب العربي، فقد تيسر بذلك للغة العربية أن تعيش وتتغلب على الأهواء والأعاصير. الخاتمة: قاد لورنس الثورة العربية ضد الحكم العثماني بحنكة ومهارة عاليتين، ونسق أمورها العسكرية مع الشريف حسين حاكم مكة وأبنائه فيصل وعلي وعبد الله وزيد، وفي نفس الوقت مع القيادة البريطانية في مصر وفلسطين. عاش معاناة رجال العشائر في الطبيعة المتنوعة والصعبة على رجل بريطاني،
ونجح في تسيير الثورة من المدينة المنورة إلى العقبة ووادي الأردن منتهيا بدمشق. وانتصر البريطانيون في تلك الحرب كما انتصر العرب على نفس العدو العثمانيين.